الحباب، بغيت نشارك معكم القبعات ديال اليوم. ما شاء الله تبارك الرحمن، هادو هما اللي خدمت اليوم. المهم الموديلات، شي موديلات فصلتهم حتى هما نخيطهم ونشاركهم معاكم، هما باقيين مفصلين. وكاين هاد les jupes هادو بالصويات بالبابيو ديالهم، بابيو تقدر يدار في العنق مع قميجه، يقدر يدار غير فوق الشعر على حساب المسرحية وعلى حساب اللبيسه. يعني انايا في الاول مشيت عندهم غير على قبعه واللباس ديال التخرج، فهمتي. هما بداو تيقترحوا عليا واش تصايبي هادي واش تصايبي هادي واش تصايبي هادي، صافي كنقول لهم مرحبا. كما قال اللي هبطتوا الفيديوهات القدام غتلقاوني صايبت لهم شي حيوانات اللي عمرني انا ما صايبتهم، وقلت لهم مرحبا، وجيت بقيت كندرب حتى صايبتهم، فهمتي. بقيت كنشوف كيفاش، قلبت على الطرق وهذا تصايبتهم، وما يعني عمرك ما تقول لا، ما تقولش بعدا ما كنعرفش، هذه اول حاجة تحيديها من عندك، صافي وتوكلي على الله. مثلا يعني خدمتي غير يعني كنت عندك لا تابعك لا خدمة لا شقاله لا حتى شي حاجة، جالسين في الدار، يعني راه تقدروا تخدموا حتى 20 قبعه في اليوم من هاد القبعات هادو، وكل قبعه كتهز 4 متر ديال الثوب وطرف ديال الكارطون اللي كتجمعيه غير من عند المحلات، مثلا بيم كازيون، هذا كناخذ من شحال ديال الكراطن انا باقا مستفاد ليه. شفتوا هما البنات هذوك راه كنقطعهم مربعات كيف وريتكم، وداك الشريط طويل صافي وكنصيب بهم القبعات. يعني انا كنشجع وريت هاد الفيديو غير تحفيزي الناس اللي باغيين اللي بغاو يخدموا عليه، راه ينوضوا يخدموا بحال باقي الوقت، راه باقي تبارك الله، راه باقي الحفل السنوي يلاه بداو كيوجدوا المدارس الحفلات. القبعة كيفاش كتجي صافي كتخيط بحال هكا، دايرة ليهم في ال rose، دايرة ليهم في البيج، ودايره ليهم في ال ciel. تتقول لي البنات واللي خدمت على هذا المشروع تخلينا في التعاليق، واللي عجبها راه تخلي في التعليق، واللي استفدت ترحم الوالدين. بالنسبة لهاد البابيو هذا كنطلبوا مني مدرسه واحدة اخرى، كل مثلا 4 البنات في لون، كانوا باغيين 80 بياسه وما خديتش من عندهم حيت ما بقاش قادني الوقت، انا شاده مع هاد المدرسة وانا مع الخدمة، يعني حتى كنجي في العشية يعني عاش كان خاصني نخدم واحد شوية، يعني كنخدم تقريبا غير ساعتين في النهار، مازال اليوم الحد خدمت شوية صافي ما خديتهاش من عندهم. الله ييسر ليهم والله يرزقهم. المدرسة ما كاينش في مدينتي اصلا، كانت مدينتي نقلب على شي بنت اللي تخدمها اليوم، كاين في مدينة واحدة اخرى، وقالوا لي يعني فهمت، يعني راه واحد كيقول لواحد فهمتوا. انا المدرسة انا اللي خدمت معاها هنايا في سطات، وتحولات واحد الاستاذة للمدينة في باشيد، وقالت لهم واحد السيدة راه كاين وكاين، وعيطات ليا وصيفطت لي ال échantillon، قلت لها كنت عيطتوا لي بكري مرحبا على راسي وعيني، دابا عيطتوا لي اللي الوقت يعني كاين يعني ما غاديش نقدر نوجد لكم، وما غاديش نقدر ناخذ مع الناس ندير معاهم كلمة ونخوي بيهم، وما حدايا حتى شي وحده اللي غادا نعطيها مثلا قريبه ليا ونبقى مراقباها انا امتى فين وصلات ولا فين هذا. كاينه وحده السيدة صاحبتي ولكن في مدينة بعيدة، وكانت هي عيانه باش غنقولها ليها، كانت هي الله يشافيها، هي اللي كاينه يعني غنعطيها هاد الخدمة، هي اللي كنثيق فيها. اما شي وحده هنا قريبه ليا ما كنظنش. كاينه واحد البنت ما كتبغيش تخدم على هاد الشيء، عندها خدمتها حتى هي، يعني مو باش انك تتكلف بشي حاجة انك ما غتخدمهاش حتى راه صعيبة. تتقول لي البنات كيفاش جاكم المشروع، واش عجبتكم الفكرة، واش كتستافدوا من هاد الافكار اللي كنعطيكم ولا عداويه انايا بوحديتي في هاد الفيديوهات، حيت اصلا الفيديوهات ما بقاوش كيطلعوا في المشاهدة الصراحة، واش من اليوتيوب ما عرفتش علاش. واصلا قناتي واقفة حاليا، واقفة باقا ما رجعوها ليا المراجعة، باقا ما خدمتش عليها باش نعاود نفعلها تاني نبداو جديد. المهم هذا هو المشروع ديالنا. بالنسبة لخدمتو مثلا القبعات كاين يسولوني في التعليق، انا غنقول لكم حتى الثمن في القبعة يعني راه على حسب ال quantité، الا كانت quantité كثيرة شديتها مع المدرسة مثلا شديتي 50 بياسه او راه غتهبطي شوية في الثمن. الثمن راه ديري ما بين 30 35 40 درهم. كانت بياسه وحده راه بعد المرات كنخدم مثلا 50 درهم، الا كانت غير بياسه وحده ما عندكش فيها الربح، غتهبطي انك تهبطي كتجي عندك شي ام تتقول لك خاصني بياسه وحده، غتهبطي غير في الطاكسي تجيبي سميتو وتجي. يعني ما غاديش تقدري تخدميها بداك بالثمن اللي خدمتي به quantité كثيره. يعني غنقول لكم ما بين 30 درهم على حساب ال quantité حتى ل 50 درهم. ولا خدمتي غير 20 قبعه في النهار كنتي جالسة في الدار تخدمي 20 قبعه. انا جربتها بالنسبة ل10 قبعات، يعني دوك تخدميهم بكل سهوله. ولا والله يرزق كل واحد من حيث لا يحتسب. يعني 20 قبعه غتضربيها مثلا غير في 30 درهم، شحال غتعطيك؟ يعني غتعطيك 600 درهم. 600 درهم راه تبارك الله ما شاء الرحمن. يعني راه صورتي هذا المبلغ، يعني حسب ما تقولش انه كثير، لانك ما غتخدميش طول السنة في هذا الشيء، راه كتخدمي فيه غير هاد الشهير صافي. وراه قلت لكم اللي خدمتي فيه، يعني شديتي quantité مع هاد المدارس وخدمتي الشهر كامل، راه والله حتى فيهم يعني الربح راه تفوتي مليون اللي تفوتيها ديال الربح الا خدمتي يعني يوميا وخدمتي شديتي ال quantité. يعني كل مدرسه تبارك الله شديتي من عندها غير جوج اقسام ودرتي على المدارس، قدرتي تشدي 10 المدارس، علاش لا؟ انتي وجهدك وانتي وشطارتك، كلشي المدارس كيحتاجوا لهاد القبعة هذه. بغيتي تزيدي معاها وشاح، بغيتي تزيدي معاها اللبسه ديالها، يعني فهمتي. وتقدري هما تلقاهم كيقلبوا على خياطة باغيين شي حاجة واحدة اخرى. انا والله ما نكذب عليكم، لان عطاوني هاد العام انني نتكلف لهم بالويزرات بحال شكل الويزرات ديال الفرامليه، وما شديتهمش على ضيق الوقت، لانني انا خدام ما غاديش نقدر نخدم على برا وفي الدار وهذا. يعني الانسان لا يكلف الله نفسا الا وسعها. انا غير مهم كما كيبغي الخير راسي كنبغيه ليكم. يعني راه في ان هذا المشروع انا نبقى خدامه عليه غير راسي وما نشاركوش مع وحدين اخرين باش يستافدوا، ولكن حنا بغينا نتعاون الفائدة ورحمة الوالدين وتبقى صدقه جارية يا ربي الى يوم البعث. واللي استافد كما قلت لكم يرحم لينا الوالدين ديالنا. راه وريتكم انا الفيديو اللي قبل من هذا العبارات ديال الكرتون شحال غتقطعوا فيه وصافي غتغلفوها بالثوب وصافي غتلاقيو هاد الاطار كتلاقيوه مع الكريطينه بحال هكا بالبرا والخيط. غتشدوا شوية من الثوب، تشدوا شوية من الاطار صافي، وفي الاخر كديروا الشوشه ديالكم هنايا صافي. هذا هو، يعني ما كنظنش الى شي حاجة ما مفهوماش، يعني راه مفهومه سميتو. وملي كنسالي كنثبت هاد سميتو هاد الشوشيه هادي كنثبتها هنا، كنثبتها ببروخيط باش ما تبقاش تزعزع بحال هاد الشكل هذا. هي هادي راه حيت هذاك شتي هي مثبتاها هنا بالبروخيط باش ما تبقاش تزعزع، فهمتي. هاد الشوشيه ما كنصايبهم غير لراسي، يعني ما كنبرم الخيط وكندور هادو. قلت لكم مثلا دوريهم على شي كريطنه فيها 10 سنتيم او دوريهم غير على صبيعاتك وتقطعي، يعني كيجيو زوينين وفهمتي باش تطلع لك القبعة تطلع لك واحد الثمن مناسب. والناس اللي غيحسبوها دابا في الفيديو تيقول لك او يعني غالية او ما غالياش، راه ثاني راه كاين مجهود وكاينه صحة وكنضيعوا الوقت، كتضيعي عينيك، كتضيعي الضوء ديال الماكينه، كتضيعي بزاف ديال الحوايج. يعني باش غيحسبوها يحسبوها بحال هكا ويحسبوا ان راه غتهبطي في طاكسيات وغطلعي في طاكسي باش تقدي الثوب، يعني فهمتي. وغيضيع لك واحد نص نهار انك تمشي تجيبي غير الثوب لان البعد، حيت كاينين شي وحدين فهمتي انت كتقولي في الفيديو هما دايرين تبارك الله ما شاء الله عليهم، دايرين واحد الورقة وستيلو تيكتبوا، دايرين كيخرجوا في الحساب ودايرين الرياضيات ودايرين ال maths وداكشي. كل واحد اللي عجبو يخدم واللي ما عجبوش راه هو هذاك. راه حتى كتعطي الاعصاب ديالك وصحتك ومسامحه في دارك، في وليداتك، في شقاك، مسامحة بزاف ديال الحوايج باش غتجلسي توجديهم. وهذا الربح لان غتربحي غير شهير واحد، ماشي غتربحي سميتو كامل. وهاد الناس اللي ما تيقدروش انهم يصايبوا لوليداتهم مثلا هادي ب50 درهم ولا 40 درهم، تقدر تشوف الطريقة حتى هي وتمشي تصايبها لراسها. والله يرزق كل واحد من حيث يحتسب. حنا وريناكم دابا الطريقة ووريناكم العبارات ديال الثوبات، فهمتي. حتى شي حد ما يقول لكم هادشي كامل وهاد ال détail كامل، حتى شي فيديو واحد ما تلقاي فيه هادشي كله بالحساب وبالورقه والستيلو وهذا. ايوا الله ييسر كل واحد. وطولت عليكم قليل الفيديو البنات، واللي خلي واحد like وواحد التعليق زوين بحال قلبو غير باش يعني داك تحفزيني نبقى ندير فيديوهات اخرين. راه ملي ما كيبقاش يطلع الفيديو والله ما كنبقى عاجزه انني نصور ونطل، فهمتي، ولا فهمتي يعني غير مهتمين صافي بلا ما نكمل انايا. والله ييسر لكل واحد. انا بعدا لا استفد غير واحد كما قلت لكم ولا جوج بقات صدقه جارية، راه هذيك من نعمه الله سبحانه وتعالى. يلا البنات استودعكم الله. وها ما قلت لكم هذه اللي شاركت معكم دابا، هذه ما خديتش فيها بزاف، خديت فيها غير 12 pièce. وواحد الموديل واحد اخر خديت فيه 13 pièce. فهمتي؟ ما بقيتش قادرة انني ناخذ quantité كثيره، انني ما غاديش نقدر نخدم. كون كنت جالسة في الدار نفورسي نخدم بالليل وبالنهار ماشي مشكل، تنسالي الخدمة ونرتاح. ولكن تابعك خدمة واحدة اخرى، يعني غتعطي فيها مجهود واحد اخر، يعني ما كنبغيش انا نكلف على راسي. بشوية بشوية علينا، والرحمة ورجا في سيدي ربي. ها هما القبعات، وديت ليهم déjà كرطون عامر ديال القبعات، حيت اللي خدمتها كنبغي نديها، يعني حيت غتعمر ليا الدار والوليدات وهذا كنخافهم يكرفصوهم ليا. صافي اللي درتها كنستف في الكرطون وكنديها. كنت غنشارك معكم واحد الفراشة فيها الضواو، ما كتبش ديتها ليهم، باقي ما ركبوش فيها هما الضو، ملي غيركبوه فيها ان شاء الله غنشاركها معكم تما من المدرسه، نصورها لكم البنات. يلا bye bye.